من الأشرفية نيوز. نحن هون بطريق جديدة كمان، ما في سيارات، ما في حدا فاتح إلا اللي بحق له يفتح. هيدي الصيدلية هون، هذا المطعم سوبر ماركت، مستشفى المقاصد. هيدي المستشفى هون. كله مسكر. هاي غرفة الطوارئ المستشفى. كله مسكر.